أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وحفظا من كل شيطان مارد. وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. إن كل نفس لما عليها حافظ بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ويرسل عليكم حفظة إن ربي على كل شيء حفيظ. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وكنا لهم حافظين. وربك على كل شيء حفيظ. الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وعندنا كتاب حفيظ وإن عليكم لحافظين. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليهم وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا وإنا له لحافظون. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا. ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. وما جعلناك عليهم حفيظا. والحافظين فروجهم والحافظات. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. والحافظون لحدود الله وما كنا للغيب حافظين. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين وما أرسلوا عليهم حافظين.